السلام عليكم. النهارده في مطبخ نونا ستار هقدم لكم اكله خفيفه وبسيطه جدا وان شاء الله هتعجبكم، اللي هي البيكاتا بالمشروم. النهارده انا معايا نص كيلو لحمه انتركوت للشوي اهو زي ما انتم شايفين. انا همسكها معاكم اتبلها وهقول لكم هتبلها ازاي، بس قبل ما هتبلها هقول لكم المكونات بتاعتي ايه. انا بتبل اللحمه الشوي عامه البيكاتا او انا هشويها عادي. معايا هنا ميه بصل، اوكي. معايا هنا هاخد من دي معلقتين عصير طماطم هحطها عليها، البهارات عباره عن ايه؟ عن ملح، فلفل اسود، بصل بودر، بابريكا، عاوزين تحطوا عليها رشه روزماري مفيش اي مشكله، كله متاح ليكم. فانا هبدا معاكم دي، بس قبل ما ابدا اللحمه معاكم واتبلها هقول لكم هعمل حاجه بسيطه. هتقولوا لي انت تافهه، احنا كلنا بنعمله ونعرف نعمل المكرونه وكل ده، بس انا هعمل معاكم طبق جنب الاكل، طبق مكرونه سباكيتي. فانا اهو حاطه الحله على النار فيها ماده دهنيه ومعلقه زيت، هحط معاها العصير الطماطم بسم الله، واحط معاها معجون الطماطم لغايه ما الطماطم دي تتسبك. اكون انا بامر الله اتبل معاكم اللحمه واقول لكم اعمل ايه. هحط مع عصير الطماطم هنا، هحط الملح بتاعي بتاع المكرونه، هحط معاه فلفل اسود. انا بحب اعمل المكرونه بتاعتي بس احب اثبت لها الطماطم بتاعتها. وهنا حطيت اهو فلفل اسود. يبقى انا خليت معايا المكرونه الاسباجيتي اللي انا سلقاها عادي خالص من غير ولا ملح ولا زيت في الميه اهو. وزي ما انتم شايفين المكرونه معايا مفرفره وزي الفل اهو. فانا هنا حطيت طماطم ومعلقتين معجون صلصه والملح والفلفل الاسود. عاوزين تحطوا شطه، عاوزين اللي انتوا حابينه حطوه. كده هخلي المكرونه الصلصه بتاعت المكرونه تتسبك معايا لغايه ما تتسبك. اوريكم بقى انا هنا اللحمه هتبلها ازاي. بسم الله الرحمن الرحيم. هحط اول حاجه ميه البصل، وبعد كده هحط معاكم المعلقتين عصير الطماطم زي ما انا قلت، حطوا معاكم معلقتين عصير طماطم. انا هنا اللحمه البيكاتا هعملها بالمشروم، طبعا انتوا عارفين المشروم، فانا مخليه معايا معلقه بسيطه اهو من البصل والمشروم اهو. المشروم ده معلب مش فريش، انا مش متوفر عندي الفريش، لو انتوا متوفر عندكم الفريش مفيش مشكله بس برده جميل. ومعايا هنا نص كوبايه لبن او حليب، ومعايا هنا كمان كريمه لباني حوالي يعني مثلا ايه زي كوبايه كريمه لباني. انا هوريكم هعمل ازاي. وهحط معاها، نسيت بس احط معاكم في بقيه المكونات معلقتين دقيق، بس لما اجي اعمل معاكم المشروم هوريكم خطوات ازاي. احنا دلوقتي حطينا اول حاجه عشان ما توهكمش مني اللحمه الشوي حطيت ايه هنا ميه بصل، وحطيت معلقتين طماطم، واحط معاها الملح، واحط معاها فلفل اسود زي ما انتم شايفين كده، كتروا برضو في الفلفل الاسود. هحط معاكم هنا معلقه صغيره، بصوا قد ايه، اقل يعني نص معلقه كمان بصل بودر، بصوا حاجه برضو بسيطه جدا، بابريكا تديها برضو طعم حلو. وانا بقى هحط هنا بصوا حاجه بسيطه خالص من الروزماري، حاجه بصوا بسيطه خالص من الروزماري. واجي ماسكاها كده واقلبها مع بعض. يبقى ميه البصل والملح والفلفل الاسود وعصير الطماطم معلقتين كبار. انا الاكله دي هعملها كلها في الطاسه دي كلها مع بعض. هنا هحط بقى اللحمه بتاعتي في التلاجة لمده ساعه وارجع لكم تاني. وبعد ما قعدت اللحمه في التلاجة شويه اهو، اخد بس من التتبيله كده عشان يبقى طعمها حلو، اجي ايه حاطه هنا في الطاسه هنا على النار، حاطه فيها معلقه سمنه وحاطه فيها معلقه زيت، تمام.
بس انا بحب احط معاها وهي بصي وهي بتعمل كده احب احط معاها ايه؟ فلفل اسود، رشه فلفل اسود، ورشه ملح بسيطه. بصوا كده، تاخد لها بس معاها ايه، لفه كده مع الملح والفلفل الاسود والسمنه. عندكم جريل عاوزين تشووا اللحمه على الجريل مفيش مشكله، بس انا البيكاتا عاوزه حبه اللي انا اشويها هنا عشان لما اجي اعمل المشروم هعملها برده في نفس الطاسه. اجي حاطه معاكم اللحمه اهو، بسم الله. مش قادره اقول لكم الصدمه الاولانيه في اللحمه عامله ازاي. ارجع لكم تاني، معلش انا فصلت الفيديو عشان الاذان كان بيأذن. فهو بص انا معاكم اهو بقلب اللحمه اهو. هبدا بقى ايه، اللحمه دي مش هتاخد حاجه. بصي يعني هي هتعتبر كده اهي استوت، بس انا هديها اللون الذهبي البسيط. وهنا الطماطم بتاعت المكرونه اتثبتت وحطيت فيها المكرونه ووطيت عليها النار لغايه ما اسوي اللحمه. ولما اخلص اللحمه كلها ارجع لكم هنا اوريكم هعمل بقى المشروم ازاي. بصوا اللحمه اهو، انا عاوزاها اللون بتاعها ده لو انتوا شايفينه معايا. اديها بس كده دقيقتين كده او دقيقه من تحت واطلعها معاكم واوريكم بقى ايه الخطوه اللي جايه. مش هفصل الفيديو، هبقى متابعاكم واحده واحده. انا مش هفصله دلوقتي عشان تشوفوا الخطوات اللي انا هعملها اللي جايه ازاي. طبعا اللي جايه دي اهم حاجه، كلنا طبعا بنعرف نشوي اللحمه ازاي. تمام كده. انا بصوا في الطاسه معايا هنا اهو الحاجات اللي نازله من اللحمه، الصوص بتاعها اللي هو بيبقى طعمه خطير. انا مش هحط معاه ماده دهنيه ولا اي حاجه. فانا هعمل ايه، اجي حاطه البصلايه المفرومه الصغننه اللي مقطعاها صغننه خالص، ما حطيتش اي حاجه اهو، اشوحها بس كده تشويحه معايا بسيطه. يبقى كل ده بص هنعمله ايه في حاجه واحده عشان ما نوسخش مواعين كتير. ومجرد بس البصلايه معايا تبدا، بصلايه صغننه جدا. اهو البصلايه معايا لونها اتغير. اجي حاطه بقى معاها ايه المشروم. انا مش هحط حاجه غير الفلفل الاسود بس. انا بحب الفلفل الاسود قوي في الاكل، بحس بيديله طعم جميل. هشوح كده، والله ما قادره اقول لكم الريحه عامله ازاي. بنروحوا عشان ناكلوا البيكاتا بالمشروم ده في اي مطعم. انتوا طبعا عارفين الطبق اللحمه بالبيكاتا ده بيكلف كام. طب ما احنا نجيب الحاجه مش هتكلفنا زي ما هنشتريه من بره وبيبقى الطعم احلى. اهو المشروم اهو
والمشروم بصوا بقى اهو خلاص كده المشروم معايا او المشروم ده ما بياخدش على النار 5 دقايق بالظبط. في اللحظه دي بقى هعمل ايه؟ انا حطيت اهو المشروم، اجي حاطه معايا بصوا معلقه دقيق، واجي ايه مقلباها كده، مش عاوزه اكتر من كده. معلش بقى طرطش اللحمه عملت على البوتاجاز. طبعا بعد ما بخلص يوميا البوتاجاز ده لازم يتنضف. بصوا اهو الدقيق انا بقى عاوزاه كده اتشرب في المشروم اهو. بصوا مش هتلاقوا فيه اي حاجه ملامح الدقيق خالص. احس بس ايه اللي تحميله الدقيق بدات تطلع، يعني انا مش عايزه اعمله جامد بس انا احس الريحه بتاعت الدقيق بدات تظهر عندي. اول ما احس بريحه الدقيق اجي ايه حاطه الكريمه اللباني معايا اهو كده تمام. كريمه لباني اهي، بسم الله، واقلب كده واقلب معايا واحده واحده. بصوا هتلاقي ايه بيلف معاكي اهو، بس انا طبعا هنا هيتخن، فانا هجيب ايه النص اللبن الكوبايه اللي انا كنت واخداها معايا، بسم الله، وخليت بقى فيها حبه صغيرين لو احتجتهم اجي ايه مزوده. اهو معايا اهو، بدأ الخليط اللي انا حطيته على المشروم اللي هو يعتبر ايه البشاميل بتاعنا، بس البشاميل اللي هو الخفيف اللي هو الاساس بتاعه الكريمه اللباني، بدأ يتقل معايا اهو. فانا هكمل بالحبه الفاضلين اللي عندي. اجي بقى حاطه ايه هنا رشه ملح بسيطه جدا عشان بس ايه اظبط الطعم معايا. يا رب يكون ايه اكلي بسيط وانتوا بتتقبلوا مني وجربوا الحاجات اللي انا بعملها ان شاء الله هتعجبكم. اجي موطيه بقى النار معايا هو اهو الصوص كده معايا زي الفل. اجي ماسكه اللحمه بسم الله، واللي فاضلين دول برضو خساره لما ارميهم. واجي مقلبه معايا كده اللحمه. قادره اقول لكم طعمها بيبقى عامل ازاي وجميل حلو بقى، حكايه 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 حكايه. هوطي بقى كده عليها النار لمده 7 دقايق ولما اجي اقدمها هوريها لكم. ومعاك اهو انا خلصت الطبق بتاعي اللحمه البيكاتا بالمشروم، وزي ما انتم شايفين بصوا الصوص بتاعها عامل ازاي، والمشروم اهو مش قادره اقول لكم جمالها وطعمها عامل ازاي. وتقدمي معاها بقى طبق مكرونه، تقدمي تحمري بطاطس على حسب ما انت عاوزه، ينفع تقدمي. وطبقنا النهارده يا رب يكون خفيف وبسيط عليكم، واشوفكم في فيديو جديد ان شاء الله. ويا ريت بقى ما تنسونيش في اللايك
والشير وتفعيل الجرس، واللي ما اشتركش في القناه يا ريت بسرعه يشترك بسرعه